دي توزيعة منهج الأحياء لطلبة الثانوية العامة. البيولوجيا الجزيئية اللي هو الدي ان ايه والار ان ايه ده عليه 16 درجة. علم الأرض أو الجيولوجيا عليه 13 درجة. لو جمعت الدرجات دي هيديلك ال60 درجة. أغلى وأجمل وأعظم وأروع نصيحة أقولها لولادي وحبايبي طلبة وطالبات الثانوية العامة والثانوية الأزهرية: ركز، اللي يتعب في الأول هيرتاح في الآخر. والنبي يا ابني ما تنسى الكلمتين دول، اللي يتعب في الأول هيرتاح في الآخر. اسمعوني بقى كده واديني دماغك وركز عشان هقول كلام في منتهى العظمة والأهمية. الموضوعات بتاعت منهج الأحياء دي موضوعات منهج الأحياء لطلبة الأزهر والثانوية العامة. الدرجات بتاعتها: أول فصل الدعامة والحركة وده درجته 6 درجات، التنسيق الهرموني وده درجته 5 درجات، التكاثر وده درجته 12 درجة، المناعة ودي درجتها 8 درجات، البيولوجيا الجزيئية اللي هو الدي ان ايه والار ان ايه ده عليه 16 درجة، علم الأرض أو الجيولوجيا عليه 13 درجة. لو جمعت الدرجات دي هيديلك ال60 درجة. دي توزيعة منهج الأحياء لطلبة الثانوية العامة. طيب طلبة الأزهر، الثانوية العامة الدرجات دي ثابتة. الثانوية الأزهرية بيحصل شوية تغيير من امتحان لآخر، فممكن نلاقي الدعامة والحركة دي عليها 5 درجات، التنسيق الهرموني ده عليه 4 درجات، المناعة دي نلاقي عليها 6 درجات، التكاثر ده يوصل ل15 و16 درجة أحيانا، الجيولوجيا عليها 12 درجة، الدي ان ايه والار ان ايه البيولوجيا الجزيئية بتوصل ل 18 درجة، وفي بعض الامتحانات ممكن توصل ل20 وأحيانا 22 درجة. نركز بس كده مع الدكتور مجدي ونفهم. ده الموقف بالنسبة لتوزيعة الدرجات قدام عينك بتاعة الموضوعات بتاعتنا. السنة الدراسية ادي منظر السنة الدراسية، هقسمها 3 تلات: 9 و10 و11 ده تلت، 12 1 2 ده تلت، ثم 3 و4 و5 ده تلت. خدوا بالكم بقى كده، اللي يتعب في الأول يرتاح في الآخر. يعني إيه يا دكتور مجدي؟ يعني يا حبيبي تعالى نتعب في 9 و10 و11 عشان الدكتور مجدي بقى يريحنا ونرتاح في كل المواد في شهر 3 و4 و5. طب اللي هيتكاسل في 9 و10 و11 وهتتراكم عليه الدنيا وهيلخبط الدنيا، هتكون النتيجة قدام عينك. مش انت هنا لعبت وما ذاكرتش؟ او مشيت غلط؟ او الاستاذ مشي معاك غلط؟ ايوه، هيطلع عينينا بقى في شهر 3 و4 و5 وهنبوظ السنة. انا عايز اسأل كل طالب من حضراتكم وانتوا بدأتوا كلكم الدروس، انت بتضيع وقت قد ايه دلوقتي وكام فيديو بتسمعه من المدرسين في الدعامة والحركة؟ احسب كده الوقت اللي انت بتضيعه دلوقتي وانت بتاخد مع المدرسين بتوعك الدعامة والحركة. شوف الوقت اللي بتضيعه قد ايه، اللي هو درجته لو كنت ثانوية عامة 6 درجات، ولو كنت أزهر قدام عينك ممكن يوصل ل5 درجات وأحيانا 4 درجات. اديني بقى انت عقلك، شوف الوقت بيضيع قد ايه. ده الدعامة والحركة. طب والتنسيق الهرموني؟ هنضيع في الدعامة والحركة التنسيق الهرموني اللي عليه 5 درجات، ولو انت أزهر بيبقى عليه 4 درجات أحيانا. ده هنضيع في الاتنين دول، الدعامة والحركة والتنسيق الهرموني، مش أقل من 3 شهور كاملة. 3 أشهر في 11 درجة. 11 درجة. يبقى انت كده ماشي صح يا دكتور؟ يبقى المدرس اللي بيدرس لك ده قدام عينك عنده خبرة وعنده حكمة وبيتعامل صح. طيب وزارة التربية والتعليم قالت الدي ان ايه والار ان ايه البيولوجيا الجزيئية دي عليها 16 درجة. المعاهد الأزهرية قالوا 18 أو 20 وأحيانا في بعض الامتحانات 22 درجة. يعني أكتر من ربع المادة بتاعة الأحياء، أكتر من ربع المادة عليه 16 درجة من 60 قدام عينك، ده لطلبة الثانوية العامة، وحوالي تلت الدرجة 20 من 60 لطلبة الأزهر. يصح بقى نروح ناخد الكلام ده قدام عينك في شهر 3 وفي شهر 4
ما هو محدش هيبدأ الكلام ده قبل آخر شهر 2 وفي شهر 3 وجزء من شهر 4. هل ده بقى يرضي ربنا؟ ما يرضيش ربنا. ليه؟ لأن أنت بقالك دلوقتي بتاخد قدام عينك فيزياء أكتر من 20-25 حصة. أكتر من 20-25 حصة. بتاخد كيمياء أكتر من 20-25 حصة. وعربي وإنجليزي وشرعي ومواد ورياضة لو أنت أزهر. بص رحنا نضغطك أنت ونشرح لك أصعب جزء في منهج الأحياء وأصعب جزء في منهج الثانوية العامة والثانوية الأزهرية. أصعب جزء الدي ان ايه والار ان ايه. بص بنشرحه لك امتى؟ في شهر رمضان اللي هيبدا 8/2 وانت مجهد وتعبان، وكمان بنشرحه لك قدام عينك وانت دخلت في عمق المواد كلها. يصح نعمل هذا الكلام؟ لا والله ما يصح. عشان كده الدكتور مجدي قدام عينك هيعمل ايه؟ هيبدا يشرح الدي ان ايه والار ان ايه بدءا من شهر 9. طب يا دكتور مجدي انت ازاي هتشرح الدي ان ايه والار ان ايه واخد بالك انت واحنا ما خدناش قدام عينك الدعامه والحركه والتنسيق الهرموني والتكاثر والمناعه؟ ده ملوش علاقه باي حاجه قبل كده. ده موضوع منفصل تماما، يعني ملوش علاقه خالص بالدعامه والحركه والتنسيق الهرموني والتكاثر والمناعه. طب هتبداوا ليه في شهر 9؟ حبيبي رحمه بيك، مش احنا اتفقنا اللي يتعب في الاول هيرتاح في الاخر؟ لما درس لك الموضوع ده اللي هو يمثل اكتر من ربع الدرجه لطالب الثانويه العامه 16 من 60 واكتر من تلت الدرجه مش اقل من 20 درجه قدام عينك من 60 لطالب الازهر، يبقى احنا بنرحمك ولا ما بنرحمكش؟ طيب يبقى اذا ده مش مرتبط باي حاجه قبل منه. ركز خليك شاطر. عشان كده عقدت النيه ان انا ابداه فورا في شهر 9. ليه؟ عشان اريح ولادي، عشان ما اتعبهمش، عشان ما اظلمهمش، عشان ما اروحش اقول الكلام ده في اخر السنه وبالتالي العيل يتعب جدا زي ما حصل السنه اللي فاتت واللي قبلها. انا بدرس الكلام ده قدام عينك، بدرس ثانويه عامه وازهر بقالي 43 سنه، وبالتالي شفت بخبرتي رحمه بكل طالب قدام عينك اذا كان ازهر او ثانويه عامه لازم ابدا الكلام ده في شهر 9 فورا وانتهي منه باقصى سرعه مع اتقان شديد للغايه. بقول اهو كلام بسيط. طيب يا دكتور، نعم احنا كل يوم 2 شغالين في الدعامه والحركه، هنخلص يوم الاثنين، هنخلص نخش على التنسيق الهرموني، هنخلص نخش على التكاثر. اذا احنا ماشيين في منهجنا عادي خالص. كل يوم خميس هننزل محاضره دي ان ايه وار ان ايه. مفيش حد في مصر هيشرح منهج الاحياء قدام عينك اقل من حصتين، يا حصتين يا 3. ده كل مدرسين مصر. طب ليه؟ عشان الماده دي بقت كبيره جدا، عشان ضافوا لها نص منهج الجيولوجيا. طيب ما نمشي بعقل. احنا ليه قدام عينك ما نمشيش بعقل؟ ما نخلي يوم الاثنين من كل اسبوع هنجيب الكتاب من اوله دعامه وحركه، بعدها تنسيق هرموني، بعدها تكاثر لما نخلص. طيب الدي ان ايه والار ان ايه هنبداه من شهر 9 قدام عينك بشكل منتظم كل يوم خميس. يبقى هينزل لي محاضرتين، واحده يوم الاثنين قدام عينك بشكل منتظم، هنبدا الكتاب دعامه وحركه تنسيق هرموني تكاثر ونكمل. الدي ان ايه والار ان ايه هيبدا في شهر 9 كل يوم خميس هتنزل لك المحاضره بشكل منتظم ونكمل. اللي بيها لازم في شهر 2 اخلص المنهج كاملا، الاحياء والجزء الخاص بالجيولوجيا او علم الارض. لازم ما يجيش علينا يوم 16/2 الا لما نكون خلصنا الماده كامله، وكده نبقى عملنا في كل طالب قدام عينك جميل محترم. لميت لك المنهج بالكامل قدام عينك، سواء الاحياء او الجزء الخاص بعلم الارض انتهينا منه بالكامل قبل يوم 15/2. رمضان هيجي 8/2. عندي امل في الله ان في الاسبوع الاول من شهر 2 نحتفل بشهر رمضان ونحتفل بنهايه منهج الاحياء والجزء الخاص بعلم الارض او الجيولوجيا. ادعوا لنا ربنا يدينا الصحه. طبعا الجزء بتاع الدي ان ايه والار ان ايه اللي بيخلينا ابداه بدري كده عشان ده اصعب جزء في منهج الاحياء. اقول بقى بمنتهى الامانه اصعب جزء في كل المواد اللي هيذاكرها طالب الثانويه العامه او الثانويه الازهريه. اصعب جزء، وزي ما انت شايف اكبر موضوع عليه درجات، فما ينفعش ناخر هذا الكلام ونروح نشرحه لاولادنا قدام عينك في شهر 3 او في شهر 4، يبقى احنا كده بنظلمهم. اللهم اني لقد بلغت، اللهم فاشهد. ده اللي انا عاقد النيه عليه وده اللي انا هعمله بمشيئه الله تعالى. طيب يا دكتور مجدي،
ولادنا طلبة اللغات، انتبه يا دكتور حبيبي، انت الجزء الخاص بالجيولوجيا انت هتاخده عربي وهتمتحنه عربي. افهم انا بقول ايه؟ ده الكلام ده بقى لطلبة ولادنا طلبة اللغات. يا حبيبي الله يهديك، الجزء الخاص بالجيولوجيا انت هتاخده عربي، هيدرس لك عربي من كل مدرسين مصر وهتمتحنه عربي. طب يا ابني الله يهديك، طب ما تاخد بقى المادة كلها قدام عينك وتقلبها بالعربي عشان ما يبقاش ضغط عليك، خصوصا بعد ما بقى 50% من الأسئلة مقالي. يبقى إذا من فضلك تسمع هذا الكلام، وبسرعة تسمع الدي ان ايه والار ان ايه ده مع الدكتور مجدي. طب ليه؟ عشان ما فيش حد هيدرس لك هذا الكلام، أنا كلامي واضح قبل شهر قدام عينك 3 و4. فانت هتسمع اصعب جزء في ماده الاحياء، بل اصعب جزء في المواد اللي انت بتذاكرها كلها هتسمعه في وقت متاخر جدا. يبقى انت بتظلم نفسك كده يا ابني. دي نصيحه لله، انا بقول اهو كلام بسيط ما فيهوش اي مشكله. طيب انا كده خلصت اللي عندي في القصه دي. طب يا دكتور مجدي سؤال، هو المفروض انا اذاكر كل يوم كم ماده؟ كم عدد المواد اللي ممكن يذاكرها الطالب يوميا؟ انتبهوا للكلام اللي بقوله. السؤال اللي بعده، كم عدد الساعات اللي المفروض اذاكرها كل يوم؟ عدد الساعات اللي المفروض اذاكرها كل يوم. انتبه لو سمحت. السؤال اللي بعده قدام عينك، ايه افضل وقت ممكن اذاكر فيه يوميا؟ 3 اسئله لازم ترد عليهم بمنتهى الذكاء وبمنتهى العقل. انا عايز اسال 3 اسئله دول. مفيش حاجه اسمها ذاكر كل يوم ماده يا حبيبي. هتذاكر كل يوم ماده، انت مش حاسس بالمشكله؟ بعد فتره بسيطه جدا ينفع تذاكر الفيزيكس او تذاكر الفيزياء مره في الاسبوع؟ يعني هتذاكرها 4 مرات في الشهر ونرجع نشتكي احنا ليه بننسى؟ وليه بدانا نراكم؟ وليه بدانا نكره المواد؟ ما هو ده هيحصل. وبالتالي قدام عينك بخبره الدكتور مجدي اللي بيدرس بقاله 43 سنه، انا عايز اقدم لطلبتي وكل طلبه مصر افهموا، هو المفروض انا اذاكر كام ماده كل يوم؟ رقم 2، عدد ساعات مذاكرتي مفروض دلوقتي يكون قد ايه؟ ثم افضل وقت اذاكر فيه ايه؟ مش انا قلت لك لو تعبنا في 9 و10 و11 هنرتاح في 3 و4 و5 ونخش امتحاناتنا في 6 واحنا 100. لو مشينا غلط الدنيا كلها هتتلخبط. طيب سؤال حضرتك، انا هرد على ال3 اسئله دول قدام عينك في فيديو هننزله لكم على قناتنا على اليوتيوب عشان وقت الفيديو ما يزيدش. هرد على الاسئله دي واسئله اخرى تهم حضرتك من اول السنه. اعمل لك خريطه عمل ازاي تذاكر الفتره اللي جايه دي بمشيئه الله تعالى. افهموا عشان ما الدنيا ما تتلخبطش منك. ان الله يحب، شوف لما اقول الله يحب، شوف انت هتعمل حاجه ربنا بيحبها. اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. احنا مش عايزين نذاكر، احنا عايزين نتقن المذاكره. كيف تتقن المذاكره بقى قدام عينك؟ ده الفيديو اللي انا هعمله لك على قناتنا على اليوتيوب، هتتابعونا قدام عينك وتسمع هذا الكلام، هيفرق معاك كتير جدا من اول السنه. هننظم لك يومك، هننظم لك مذاكرتك. اذاكر كام ماده كل يوم؟ اذاكر كام ساعه كل يوم؟ تعبت في 9 و10 و11 هتتبسط وهتنجح قدام عينك وهتتفوق وهتلاقي السنه ماشيه معاك جميله. هتلخبط 9 و10 و11 خلاص هتلخبط السنه قدام عينك وهتلاقي نفسك ماشي مش مظبوط وهتتراكم عليك الدنيا كلها. طيب يا دكتور مجدي، نعم حضرتك مشكورا. ركز، احنا كنا عاملين عرض، والعرض ده قدام عينك بدل ما تدفع الكورسات دي كلها دعامه وحركه وتنسيق هرموني وتكاثر ومناعه ودي ان ايه وار ان ايه والجزء الخاص بالجيولوجيا والمراجعات وليالي الامتحان، بدل ما ندفع فلوس قد كده عايزين نرحم اولياء الامور، فعملنا لك العرض الخاص ده. خد بالك اللي هيوصل الخصم بتاعه لاكتر من 60%. الكلام ده مستمر لغايه يوم 5/9، وده تلبيه لرغبه اولياء الامور وكثير من الطلبه. تبادر بالاتصال بفريق عملنا، هيقولوا لك قدام عينك لو انت عايز تشترك الاشتراك في الكورس السنوي وده الخصم فيه هيوصل لاكتر من 60% عشان ما نرهقش اولياء الامور، وبالتالي هتتواصلوا معاهم وتبادر بالحجز. عايز تمشي كورس قدام عينك دعامه وحركه تنسيق هرموني، مفيش اي مشكله، اللي يناسبك اعمله. لكن احنا بنقول احنا عاملين ده عشان نخفف شويه عن اولياء الامور.
اللي هيشترك معانا اشتراك سنوي مش هتدفع جنيه تاني، ده يتضمن جميع فصول المنهج بالكامل، دي رقم واحد. رقم اتنين المراجعات، طبعا الأحياء والجيولوجيا، كل المنهج بالكامل زائد المراجعات زائد ليالي الامتحان، يعني مش هتدفع جنيه لغاية ما تخش امتحانك على خير بمشيئة الله تعالى. عاملين ده عشان نخفف شوية على أولياء الأمور قدام عينك وما نرهقش الأسر. ربنا ينفعكم باللي احنا بنعمله ده، شدوا حيلكم يا أبطال، إن شاء الله موفقين، ربنا يبارك في وقتكم ويفرح آبائكم وأمهاتكم ويفرحني بنجاحكم إن شاء الله. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.